الشادلي تلقى صاحبي كره، لا ما بقاش تطبال دابا، تلقى صاحبي كره، كاين التشجيع وكاين الشحيط، طلق كره. شي واحد يقولها ليه، قول لي تفرج، طلق كره الشادلي، ماشي دي ماريا، انت طلق كره. دي ماريا وكيطلقها ناسي، طلق كره. المدرب centrer ليا نيونغ، centrer ليا ال deuxième balle ضعاف فيها. حنايا راه ما يمكنش تلعب milieu فيه بن قطيب ومحروس، والله ما تلعب، والله ما تلعب بالرب. brésilien خلي حتى ال deuxième mi-temps، خاصك تدخل les joueurs لينا محرودين هنا في المغرب، ما غنقولش اسماء ما باين شكون. دخل عباد الله صاحبي باغا تلعب كره. انا التشكيلة اللي بغيت نشوف غدا، انا بغيت milieu صحيح، وديما كنت كنقول وا milieu راه خاصنا sentinelle يكون طويل شوية باش يهرس لينا les balles aériennes. وعباد الله وترك نتفرجوا في كره. انتقد اخويا بالادب اللي بغيت، ونتقد الرئيس، ننتقد اللعابه، ننتقد كل شيء، الحمد لله. بن قطيب كبير عليه الوداد، محروس سير تريح الارض. اذا راه كاين البديل test. انا راه اقسم بالرب العلي العظيم، وواخا يكون خويا واخويا ولد امي وبويا وولدي ولد الصلب ديالي ولد الظهر ياك، والله ما كان كويري وراجل نلعب في الوداد بالرب. يعني بونا عمار والساخي ومباريك، وبونا عمار تعطيه ال box to box، ومباريك تعطيه هنا وهنا، وتلعب بالساخي électron libre، ولعاب البالون وشوية ديال التقاتيل وشوية ديال القباحه وشوية ديال تخراج العينين في الخصوم. الكره لا تلعب بالحب، والكره ما كتلعبش بالحب، والكره كتلعب بالحرب. وانت تقاتل لي مع انتم تقاتلوا مع عباد الله، كدير ترى لبست وليد الوداد انا راه يولي فيا الضوء، يمس بنادم يضربوا الضوء، كنقول حيدك ترى tenue كبير هذا، ترى ثقيل هذا. المدرب راه ما يمكنش يدخل يلعب، اي مدرب في العالم كيحتاج اللعابه اللي يدخلوه للتاريخ. ال style jeu جديد على الوداد، خاصهم يتقاتلوا خويا، ما تفرجوش في المنقاري. القباحه خويا عوم، لا القباحه ديال الكره، وحتى الكره راه ما كتلعبش بها. ترى زيدان وشف على السعودي في 98، زيدان وضرب بك مازيراتي فرق عليه صدرو. تما ما تجيو توريونا كره ولا انت تلعب كره لا تقيل عليك، حط تونس بعد منا من دابا نيت صابر على الوداد. انا الحمد لله، mais خاص واحد النوعية في الجمهور ولا طرطبه كيتجاراو راه يتمنى وغنتصورو حتى خاسر وكتصور معاه، اش باقي دار يتمنى دابا.